جان كلود سعيد في الهلال يا ناس. البرندي مبسوط جدا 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 مع ازرق ام درمان. طيب شوفوا الصورة دي ودي ودي ودي، كل صور جان كلود خلال فترة لعبه مع الهلال دائما بتلقاه مبتسم وضاحك، في تمرين، في مباراة، خلال الترحال من منطقة لمنطقة، وكل وضعياته الزول ده دائما باسم. المعنى انه الزول ده سعيد في الهلال، واكيد انه الهلال والهلالات كلهم سعيدين به. فنحاول نقلل من الضجة حوله انه حيفوت يخلينا حينتقل يمشي لفريق ثاني اذا كان في الخليج او شمال افريقيا او اوروبا. الاهم والمهم انه لا يزال عقده ساري، ولا زالت نافذة الانتقالات الصيفية بعيدة شهر 7. لازم ده كل البطولات المشارك فيها الهلال تكون خلصت، الدوري الرواندي، دوري النخبة، ابطال افريقيا، وباذن الله كلهم يكونوا في خزنه الهلال، وبعد ذاك لكل حدث حديث. وكمان يكون تلعب المونديال العالمي ويتغيرت حاجات كثيره، يمكن جان كلود نفسه جان كلود الجان يقول داري يقعد ما داري يمشي. فمهمتكم يا جماهير الهلال في الفتره دي تخلوا البيئه من حوله صحيه. صلوا على الحبيب. سلام.